بسم الله الرحمن شوي شوي بالسماعه، شوي بالسماعه، مرخصك خالص. والصلاة والسلام الشيخ جاي على يحكي، طيب مجال شوي. المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. شوي ابوي، فسحوا لنا مجال، خل نصور خالد ولا زحمة عليك. رحم الله الفقيد وواسع رحمته، والصبر والسلوان لذويه ومتعلقيه. حقيقة هذا الأمر اللي حدث ويا عمامنا آل زياد أزعلنا كل احنا، وكل احنا مغتاظين على هذا التصرف. اليوم آل بو صالح سلم، والشخص المعني يمثل نفسه ويتحمل وزر فعلته. احنا عندنا قواعد وعندنا اعراف اللي ماشيين عليها، ودائما المسيء ما نتعاطف وياه، لان من امن العقاب اساء الادب. كل شخص يتجاوز على اخرين ويستهين بارواح الناس ويقتل الناس من غير حق، كل احنا نقف بوجهه وكل احنا نصير ضده. فهذا التصرف تصرف يندى له الجبين، شخص تصرفه مو صحيح اتجاه اعمامنا واخوتنا الزيات. احنا رب العالمين قال امر بالعرف، احنا مجتمع عرفي، عرفنا عندنا اعراف، عرفنا يقول اللي يقتل ويخفي جريمة او يمثل فصلها 280 مليون، والكل اللي قاعدين يعرفون هذا الشيء. جزاك الله خير، جزاك الله خير. جزاك الله. طبعا ال صالح دعوني للمشية، وهم هم اخوتنا وعمامنا واعزائنا، لكن هذا زيادة انا اعتبره حسناوي. محسن العاتي اعتبره حسناوي. نعم. لان هو هنا بنص بن حسن، وهذا الموضوع موضوعنا وغايضنا كل احنا. احنا نشوف ال 280 قليلات وال 500 قليلات والمليار قليلات، وش نطلب هو قليل. اليوم الانسان ما يتقيم بفلوس، لا يقيم ذهب ولا يتقيم فلوس ولا يتقيم اي شيء. جناب الشيخ العزيز، انا اولا اعتذر لتاخري، المفروض اكون اول الموجودين، لكن اكو ظرف اللي خلاني اتعطل وتركت الشغل اللي عندي واجيت حتى اكون حاضر بين اخوتي وعمامي. معذور معذور. اهلا بك شيخ. احنا نقول لك جناب الشيخ، هاي الوادي انا بداية الامر ما اقبل التعاطف، والحق 280 مليون معروف ومقرور وكل احنا ماشيين به جزاك الله خير. وفصلنا عليه. جزاك الله خير. هاي الوادم تتنوع بيك. احنا انا هسه من اقول لك اقصي بالصالحي، لا هم تقول لك الوادم هذا بن حاتم ال حسن شلون يحكي شي المفروض زين، يقول مروتك وي ال ابو صالح مو الشخص المعني زين. اعطينا مجال. احنا ماشية بمحافظة النجف. مشينا اذا عليه. تسمح، اذا تسمح لي. واحنا عندنا بيك جناب اذا تسمح لي، اولا احنا نرحب بيك، واحنا تمنينا حضورك باول المشية، لكن احنا من اجينا من محافظات العراقية اعمامك ال زياد من البصرة لكربلاء، ما طبقنا قاعدة ال زياد ولا طبقنا قاعدة محافظة النجف، لانه الزيادي الباكر اللي يسوي هذا الفعل الشنيع تجون تقولون له اعطي ذني، اعطي 280. احنا اكرمنا السادة ب 40 مليون و30 مليون للمشيه، وتركنا الامر لولي الدم، لان باشر ورانا نقرا ظلمه وملائكة اثنين. هذا ابو غيث بن حاتم اجى متاخر. اي. احنا الاسهم اللي نزلناها للسادة والجاويد الموجودين. إي. هسه هو طالما اجى متاخر إي. هم حصته موجودة، هم ننزل شيخنا. انا معزب وي ال زياد. معزب ويا ال زياد. انا دعوني ابو صالح، لكن دعوه ال زياد. حياك الله، حياك الله، حياك الله. خلي يكرمونك. ان كان شيء بعد ورجال موجود. بس اسمعني، مبلغ السادة والمشايخ. احنا من وصلت للدم، ولي الدم موجود، وهو رجال همات وجيه من وجوه زياد بالنجف، وبعد الامر امره. وهاي الناس هالشوف الحق والمشايخ وراكم. انت ابو عباس توقع خاطر الناس. الدنيا حارة. بس معني خاطر الناس تتغدى، وانت ولي الدم ومفوض في القضية هاي. تعال تعال. يلا. حاجي شوي بس، يمه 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 السماعه. ابو عباس، الحكي يمك، عليكم السلام، الحكي كله بعد يمك، انت ولدك. تعبنا انفسنا، كان صار لي 6 ايام ما نايم ومن توفى لحد الان انا ما نايم. الله يكون بعونك، الله يساعدك. تخافون، لكن انا اللي ارجو منكم انتم تخلوني لان قامه من قامات النجف انتم. الله يسلمك. والله انا هسه لو اطلع، والله اخذ هسه جايتكم هاي الكافي، لكن انتم ما تقبلوها، انتم ما تقبلوها. هذا ابني راح، وكلكم انتم تقدرون الموقف اللي صار بابني. انا ما رايح ابني للنزهه، ما رايح متعارك، ما رايح يطلب فلوسه وقدروه. الزبده وصل 210. انا شو اوقع؟ ما اقدر. انا ابن علي الحاتم الحسن، علي بن احمد الحاتم، يجي متاخر، هاي الى 10، والله 200. انا شو اسوي؟ 19 ماكو. تعبان العبد علي. لا لا احنا بداية حديثنا وسمعتنا، قلنا كل من قدره محفوظ ومقامه محفوظ. ايه، للجمع، اعطي للجمع. قام هذا مجاهد من مجاهدين ال زياد، قال ابن بدر الرميض الى موقف يتلبد بيه بالهور، الى 10 ملايين اكراما لهذا الموقف. لزامل لزامل. احنا من تحت برخصة القضاء، والنعم منك، ما ميزت نفسك عن المشايخ، قلت اذا تدون للسادة والمشايخ. هسه انا هسه وبعد. اي هسه احنا هسه وبعد. اقول للسادة المشايخ. اي ابو علي. بس تداول الاسم هسه بالديوان، تداول هوايه. هسه الدور لازم تعطوني. لا، انا ما اريد، انا من قال ابو علي. من قال ابو عباس، اسمع. ابو علي. اسمعني اسمعني، من قال ابو عباس انا اعترضت، قلت لا ابوي، اعطي السادة وجاوب. هسه جاوبت، هم طالبوا بي. هسه ابو علي. هسه جاوبت، هم طالبوا بي. ابو علي، ابو علي، ابو علي. حد شوي.